Hi، كيفك؟ اهلا معلم. اخبارك؟ اهلا. كثير كثير جوعان. ها؟ في شيء هيك يصبرني؟ في هاي الكيكه كثير زاكي. Wow، شكلها كثير زاكي، بس وحدة ما راح تكفيني، انا عارف حالي كثير. خذ اكثر من وحده. Okay، هاي وحدة، ثنتين، ثلاثة، أربعة. Okay، wow، هذا الشيبس كثير بحبه. قديش هذا؟ ليرة. ليرة، okay. خليني أعطيك، sorry، تفضل. شو معلم، هاي 10، انت حسابك 12. 12؟ دقيقة. عندك حق. Wow. تفضل، هاي دينار، دينارين، ومعك 10، 12. يسلموا يسلموا. يلا bye. Bye. كيف صارت؟ ماليش دخل. حبيبي انت وينك من زمان؟ هذا التليفون برن على ساعة الصبح. الو خليليو، اخبارك حبيبي؟ زلمة العالم انجنت. بطلوا يعرفوا يجمعوا يطرحوا. ايش؟ شو بتقول؟ لا يا رجل، بالله عليك، على احر من الجمر، تعال زي الطلقة. هيني جاي، هيني جاي. على راسي. ايش هالعالم؟ مرحبا يا جماعة، شفتوا صاحب الكافتيريا كيف ضحك على الشاب الفايع؟ قالوا شو؟ الشاب الفايع فكر نفس تفكير صاحب الكافتيريا. شوف خليجة كيف راح يفكر؟ لما 1 زائد 2 مش احطهم جنب بعض يصير جواب 12، هذا غلط. شو بعمل؟ 1 زائد 2 بيعطيني 3، يعني الشاب الفايع دفع 10، شيل منها 3 راح يرجع له 7 دنانير، مش يدفع كمان دينارين.